السلام عليكم الاخوان المشاهدين الاخوات المشاهدات، مرحبا بكم في قناتكم وقناه ابو مريم. كنتمنى من الله انكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده لجميع المتتبعين للقناه، وكذلك المتتبعين اللي كيشوفنا اول مره مرحبا به وتحيه ليه كبيره. فعواشركم مبروكه، وكنتمنى من الله انه هاد الايام المباركه تدوز علينا بخير وعلى خير. فالاخوان اللي كما كتعرفوا كل يوم الجمعه كيخرج المسؤولين كيعطيو المناطق اللي كتدوز المراحل المقبله. فعندنا اليوم المناطق او البروفينسيات او العملات الذي يدوزوا للمرحله لافاس رقم 2 اللي هي المرحله الثالثه. كنعاودها، كما كتعرفوا كاين شحال من واحد كيعاود يسول على هذه المراحل. اخوان، لهذا الخروج من الحجر الصحي الحكومة عملت 4 المراحل. المرحلة رقم 0، المرحلة رقم 0 هي المرحلة الأولى. المرحلة رقم 1 اللي هي المرحلة الثانية اللي كانوا فيها مجموعة المناطق دابا في هاد الأسبوعين. والمرحلة رقم 2 لافاز نيميرو 2 اللي هي المرحلة الثالثة. المرحلة الثالثة، فالعدد او السكان الاجمالي ديال الذي يدوز لهذه المرحله تقريبا شي 22 مليون. المهم تقريبا 47% من السكان ديال اسبانيا، 47% من السكان ديال اسبانيا كما كتشوفوا معنا في هذه الخريطه غادي يدوزوا للمرحله الثانيه اللي فيها مجموعه ديال، يعني كما كنقولوا الواحد كيتحرر من مجموعه ديال القيود ديال الحجر الصحي. غادي يتحرر في مجموعه ديال القيود وتشوف مراكز يفتحوا وتشوف مجموعه ديال الحوايج غادي نطرقوا لهم شكون هما الحوايج اللي غادي يفتحوا، والادارات كذلك واش يفتحوا ولا ما يفتحوش، واش علنت عليهم الدوله وشكون هما الادارات اللي يفتحوا. كاملين غادي نطرقوا له ان شاء الله. والمناطق غادي نطرقوا لها شكون هي المناطق اللي دازت للمرحله رقم 2 والمناطق اللي عاد دازت للمرحله رقم 1 للاسف. وكنتاسف للسكان ديال هاد المناطق هادو. فنمشيو للمراحل المناطق الاخوان اللي دازت للمرحله رقم 2، المرحله لافاس نيميرو 2 اللي هي المرحله الثالثه اللي هي المرحله ما قبل الاخيره. لا كومينيداد ديال اندلسيا دازو منها 6 ديال البروفينسيات، 6 ديال العمالات: الميريا، كوردوبا، خاين، سيفيا، ويلبا، كاديز. نمشيو للمناطق اللي دازو تقريبا كاملين، اللي دازو كاملين لهاد المرحله الثانيه. عندك غاليسيا، عندك استورياس، عندك كانتابريا، عندك باي باسكو، نافارا، لا ريوخا، لا ريخيون ديال مورسيا، اراغون كامله دازت كامله. يعني 3 ديال البروفينسياس اللي هي ويسكا وساراغوسا وتيرويل، اكستريمادورا دازت كامله. هادو المناطق دازو كاملين، يعني كامل البروفينس كامل الكومينيداد دازو. ولكن كاين بعض الكومينيداد اللي دازو من بحال لايزلاس بالياريس دازت كامله. 3 ديال الايزلاس دازو. لاس ايزلاس ديال كانارياس كاملين دازو. سبته ومليليه كاملين دازو حتى هما. المناطق اخرين فحال كاستيلا مانشا دازو 2 بروفينسياس اللي هي كوينكا و غوادالاخارا. كاتالونيا للاسف دازو منها 3 ديال البويبلوس، 3 ديال المونيسيبيوس اللي هما كامب دي تاراغونا، تيريز دي ليبري اي الت بيرينيو. والباقي اللي في كاتالونيا، يعني المناطق ديال كاتالونيا اللي بقات من غير هاد 3 ديال البويبلوس دازو للمرحله الاولى. باقي دازو لافاس نيميرو 1، لا هي لا الكومينيداد ديال مدريد كامله دازت للمرحله رقم 1، والكومينيداد ديال كاستيا ليون حتى هي دازت للمرحله رقم 1. الكومينيداد ديال فالنسيا ما دازت منها حتى عماله ولا حتى بويبلو ما داز لهذا الاخر. الكومينيداد ديال فالنسيا بجميع العمالات ديالو كاستيون، فالنسيا ولا اليكانتي ما دازوش. باقين في المرحله رقم 1 لافاس نيميرو 1. هادو هما اللي عطيتكم، هادو هما المناطق اللي دازوا للمرحله الثانيه. والان شني ممكن انهم يتعملوا في هذه المرحله الثانيه؟ شني هما المتاجر، شني هما
بالنسبه لاكتيفيتات اللي يقدر يعملها الواحد في هذه المرحله الثانيه. اول حاجه المقاهي والمطاعم الريستورانتيس، يعني يمكن الواحد يجلس داخل ماشي على برا في التراسه، يمكن يجلس داخل المقهى او لا في المطعم ويطلب داكشي اللي خصو لداخل، ولكن ماشي في الكونطوار، يعني في الميسات. وكل ميسا على ميسا تكون تقريبا بعيده بواحد 2 متر. والقدره الاستيعابيه ديال هاد المطاعم ولا هاد المقاهي ما خصهاش تكون عامره، فقط سمحوا ب 40%. اوتيليس يعني الفنادق، فيمكن كما نقولوا يفتحوا، ولكن يستوعبوا او لا يكون العدد فقط انهم الثلث ديال الحجم. ما يمكنش الاوتيل يعمر او لا فقط ثلث ديال الاوتيل. يعني الا كان فيه 100 غرفه فمسموح لك انك مثلا 33 غرفه فقط اللي يمكن لك تملأ في هذا الفندق هذا. سنتروس كوميرسياليس، يعني سنتروس كوميرسياليس يفتحوا، والقدره الاستيعابيه اللي يقدر يدخل لهاد الناس يقدروا يدخلوا لهاد السنتروس ما يمكنش يتعدى 100%، يعني يعمر فقط 40% ديال هاد السنتروس اللي يمكن يكون مملوء، 40% ديال كل سنترو كوميرسيال فقط. اما بالنسبه اللي كيسول على المناطق ديال الاطفال، المناطق ديال الالعاب ديال الاطفال والمكتبات ديال الاطفال، فكتبقى مغلقه في هذه المرحله الجوج. حاليا كتبقى مغلقه، ما كاينش شي جديد في هذه النقطه هذه بالنسبه للملاعب ديال الاطفال وداك الشيء. الزياره للمنازل فكتستمر، ويمكن تسمح فوق 10 الناس، يعني فوق 10 الناس في الزياره للمنازل، ويمكن لك تزور حتى شي شخص عندك في مثلا كتعرفه، ولا شي واحد عندك في شي سنترو ديال ذوي الاحتياجات الخاصه، ولا شي سنترو ديال العجزه يمكن لك انك تمشي تزورو. ولكن بطبيعه الحال الزياره كتكون لشخص واحد انه يمشي، ما يديش معه العائله، وكذلك الزياره كتكون بسيطه. بالنسبه للمراسم ديال الدفن لا قدر الله شي واحد توفى له شي واحد، ولا كانت المراسم ديال الدفن فشحال هذه كان يمشي واحد، دابا حاليا يمكن يكونوا حتى 25 شخص، يمكن يكونوا حتى 25 شخص في اماكن مفتوحه، مراسم ديال الدفن في اماكن مفتوحه. وإلا كانت الاماكن مغلقه ففقط 15 شخص. اما اماكن العبادات اللي هي بطبيعه الحال اللي كيهمنا وهو المساجد، وكذلك كاين الناس اللي كيمشيو للكنائس، ففي المرحله رقم 1 كان مسموح فقط 30%، اما دابا 50%، اي النصف ديال المسجد يمكن يتملأ. وبما انه المفوضيه يعني الاسلاميه قررت انه ما تفتحش حتى المرحله رقم 3، ف يعني حتى المنتصف ديال شهر 6، فهذا كيبقى يعني قرار ديال المفوضيه. اما بالنسبه للحكومه فهي سمحت للمساجد انهم يتفتحوا، ونصف بطبيعه الحال النصف ديال المسجد يمكن يتملأ. وبالنسبه للحفلات، الا كان شي واحد مهيئ لشي عرس ولا شي حفله او اي كما كانت شي حفله في هذا التاريخ هذا من هنا الفوق، فيمكن له يعمل الحفله ديالو ويعمل العرس ولا يعمل اي حاجه، بشرط ان المكان اللي غادي تعمل فيه ديك الحفله الا كانت شي قاعه ولا شي قاعه ديال الحفلات، ف غادي تستغنى على واحد 50% ديال الناس اللي كانت معروضه، يعني فقط يمكن ديك القاعه ديال الحفلات تستقبل 50% ديال القدره الاستيعابيه ديال ديك القاعه. غادي تشوفوا كذلك السينما مفتوحه والمسارح مفتوحه، هادو كاملين يتفتحوا في المناطق اللي راهم الذي يدوزوا المرحله رقم 2. بطبيعه الحال كاين شروط ان هاد السينما ولا السينما بطبيعه الحال ما يمكنش انها فوق 50%، والمسارح يعني المسرح ولا التياترو الا كان داخل في القاعه في شي قاعه ما يتعداش 50 واحد، والا كان خارج في الهواء الطلق فمسموح حتى ل 400 شخص. وكذلك فتح البيسينات، هادشي اللي كنا كننتظروا، البيسينات وكما نقولوا المنشآت الرياضيه حتى هي ان شاء الله غادي تفتح في هذه المناطق اللي دازت للمرحله الثانيه، حتى هما غادي يتفتحوا، ولكن بشرط 30% ديال القدره الاستيعابيه ديال هذه الاماكن.
وبما انه كل شيء غادي يبغي يمشي، كل شيء غادي يبغي يمشي، فصعيب غادي يكون التناوب كما قالوا، غادي يكون واحد التناوب يعني بسيطه بطبيعه الحال. ما يمكنلكش تمشي، الا مشيت انت ومشيت غادي تبقى غادي تكون سيته، والناس اللي هما مسؤولين غادي يعملوا تناوب لهاد الاشخاص، غادي تجي في الساعه الفلانيه وتجي في الساعه الفلانيه، واخا غير 2 مرات في السيمانه. الا جاك 2 مرات في السيمانه فالحمد لله. يعني هاد 15 يوم هادي فالواحد كما نقولوا حنا يمشي يتحرك، والبيسينه والله الا مشتاقين لها بزاف. والبحر كذلك، الشاطئ كما كنقولوا حنا يمكن لك تمشي للشاطئ في هذه المرحله هذه. بطبيعه الحال خصك ضروري تاخذ الاحتياطات ديالك اللازمه، ولا ما كانش كما نقولوا حنايا من الاحسن الواحد يعني في الفتره مازال راه الشاطئ يعني كما كتشوفوا مازال ما كاينش داك الجو سخون سخون سخون، يعني يخلي حتى دوز المرحله حتى يعني حتى واحد 15 يوم اخرى باش الواحد كما كنقولوا الحمايه ولا يعني احسن من العلاج بطبيعه الحال. تحمي راسك في هذه الظروف هذه احسن. كامل هذا الشيء هذا الا كانت بامكانك انك تستغنى على هذا الشيء هذا فجلس في الدار ديالك احسن، لان تعمل الوقايه لراسك والعائله ديالك بطبيعه الحال. ونجيو للادارات اللي كل شيء كيستنى فوقاش يتفتحوا الادارات. شحال من واحد قال الديا 25 علاش انا قلت لكم اودي ماشي التاريخ الديا 25 يعني نهار الاثنين كما هذه المناطق كامله غادي تمشي لنهار الاثنين للمرحله الثانيه، ماشي الديا 25 قالوا. يعني انا قلتها لكم شحال هذه واكدتها لكم انه الادارات قالوا كاين اتفاق فقط مع النقابات و النقابات ديال العمال ديال الموظفين والوزاره ديال التوظيف، انها اكدت انه ربما يكون فتح الادارات في هذه المرحله الثانيه، ولكن مجموعه ديال التدابير خداتها بحال نقولوا حنايا الوزاره الداخليه يعني استرانخيريه. علاش عملت انه تمديد في الاخر، تمديد في الاقامه ديالك باش ما يكونش داك الاكتظاظ، وباش تقدر تستغنى على فتح استرانخيريه في هذه الفتره. المشكل الكبير اخوتي اللي كاين حتى الوريقات راك كتشوف الحمد لله راه كاين امتياز ديال التمديد، ولكن المشكل الكبير هو ديال المساعدات اللي باقي الامر ديالها حتى شهر 6. كاين الناس اللي ما غاديش تخلصوا في الارتي حتى شهر 6. فين غادي يمشيو يشكيو؟ فين يقدموا الديكلاراسيون؟ علاش كيقول لك كما كتشوفوا في هذا الاخبار انه ما غاديش يتفتح نهار الاثنين سي بي يعني لينين؟ علاش؟ لان خايفين، لان انا شفت فيديوهات ديال الموظفين كانوا كيدخلوا للسي بي ويخرجوا والناس متراكمه عليهم، مع انه ما كاينش اعلان ديال فتح هاد الادارات. الناس كيزبلوا فيهم لان من حقهم، ماشي من حقهم يزبلوا، ولكن من حقهم انهم كما نقولوا حنا يقدموا ريكلاماسيونيس، لان الناس الله يحسن العون يكتب عليك شي واحد. حنا ملي كنا كنقولوا لكم اودي راه المرحله راه صعيبه وراه القضيه راه صعيبه وراه الناس غادي تتعرض للمجاعه والناس غادي تتعرض انها تسعى ما يبقى لهاش الفلوس. تصور انت بشهر 3 شهر 4 شهر 5 داخلين على شهر 6 والناس ما تشبر حتى فرنك. مولك راه ما يصبرش الموضوع، ما يصبروش يكذب عليك شي واحد يقول لك اودي هذه كلشي عيط، ما يصبر حتى واحد. ف قرروا انهم ما يفتحوش لان غادي توقع واحد الروينه تما، كلشي غادي يجي كلشي بغى يطلب السيته. فقالوا حتى يحلوا هاد المشاكل شويه بشويه باش يبقى لهم واحد الفئه قليله اللي عندها المشكل، ربما غير 30% ولا غير 20% ديال اللي تبقى لها شي مشكل هما اللي يقدروا يستقبلوا في هذيك المرحله هذيك. اما في هذه المرحله هذه فما كنظنش انهم غادي يفتحوا السي بي خصوصا نهار الاثنين ولا الادارات. ما كاينش، علاش انا هذه الهضره اللي قلتها ما كاينش شي مسؤول خرج وقال بانما غادي يفتحوا الادارات نهار 25 ولا نهار في البدايه ديال المرحله الثانيه. لحد الان عطاو جميع القرارات، ولكن القرارات ديال فتح الاداره ما كاين حتى شي حاجه اخوتي. يمكن لك شي اجراءات تعملها بور بيا تيليماتيكا يمكن لك تعملها، اولا باش تمشي مثلا هكذا شخصيا تعمل الاداره تعمل شي اجراء في الاداره في الان غير مسموح نهائيا. تحياتي لكم، كان معكم ابو مريم، كنتمنى من الله انكم تبارطاجيو وتعملوا لايك، والى موضوع اخر ان شاء الله. السلام عليكم.